تمديتها ولابد أن نستنقص يجي نتقبيتش زيد قبار تقبيتش يخف غنسيور تمديتها يجي نتقبيتش زيد قبارنا الريف يغادجا يجو مزروي ورانتا ذيك زوران نيغ ذيك زوران يكثين يغمين دي ثمواتنا الريف ذاني تان السوار ختقبيتش نأيث بويحية السيتيم أتيري تسمى ديجن حلقة الصباح تشنا غام الحلقات نغني مرة ما مش تسلم كتوارد الكتاب يوراس عرفت تحاولخ ترجم ديريكت السوار ديريكت تسمى ترجم خات مزيغ السوار ختير إذا ما لا تسلم شني وارن تعرفت وخاخ تغث شانيتا نكمر تيشري النخ مامش ديوسا دوك دليس هواني يجنا الرحض يقيت والنيس سوارن دوك دليسا يعيح شي حاجة يسقنفا يبد خضار الناس باش هذي يكمر تيشري الناس هذ يتجغ ديال القبائل نا الريف يتو غيتجان قبر 150 يسكوسا تمديتا نيخ قوار الناس هذ يتجغ كيش نتقبيتش نغنية قناس أيث بويحية والسين خواش غانخدشا نيوذان زي أيث بويحية ما هو غانخدانيشا المهم راه داش أيث بويحية ترجع أقاين دا زي غنتانا أقاين دا واخا ضوضة يعجبني الحرومي كي نخيث مثلا خزي أيث بويحية سيدي نهضم فقرا والله إلا باص أيوز واخا إوا قيمث أتسرم ما مشتوغان الجدود نوام قبرين 150 يسكوسا ما مشتوغا تعيشان ما مشتوغا دان ما مشتوغا يعرضن ربما لعل وعسى غنوضا نفهم يخف النخ أي ونا تفهمني يخف نسن عن طريق الخزرة دي غقن دير جدود نسن يقا ودليس توغا أصمي دي تصوضت زي الشاقية يسطاو تاع الجاشت يسازغ سما أصمي ذنية يحمان يوضا دي السيزغ أربع النية وميقان الشيح والسينخ ما غاش شني سمست مزيغ النغنية السقسيخ 4 دنيا يثمثناخ ناناش سيدي حتى ذي عريف نقاراسي يسمى الشيح يقا باللي 4 الشيح يغميض الطاس ذي السحرة يقا كذلك جيج العبارة تاع جباية الطاس ورادي الجن ويزعيم هذي الجربحة هذي يعرز تشيف غيعرف من الجنوب من يتجر حمود الصحراء إلا إجن بنادم قناس دريوش نيخ محمد بن طيب طبيعة الحال وخا ممشي قال كتاب السيدوا ومقال البئيس ورادي الجنوة ذا سيد قيتيع قبريد ورادي الجوا خاص يتعدي مغا لأن ممشي النيخ ذكم زوارون الحلقة تام زواروت أروض النسي والسخن ذا المظهر النسي تسبيانا باللي انت ذا معاش ذا متى الجيثة دي كاري في مون برا ماذا سي قطع ورا ذي الجن طبيعة الحال از تشوف الناس داك الشا إذا الناس يقوا السرحفة واخا فوشت موافريقية الشمضن يكمر تيشري الناس ذي رجاغ
نعرف مودي يقع الحدود من أي تسعيد الطافي السوق الرخميس هذي توارى تريوش زيروكواش حيضعاش نار يزن نيين خيسان تمنغاني قو صميض تقن سنكان تعجاشت سر سباب تزرا إزيتوغا تزرن دغاس تزرا ديشتن وبدن أرمي ذا زدوضن غيضان ومي غاز دغا خضرن غيضان السور دغاسي الجنزي عشراني نغزي حيض عشرني تغاث ذا زيرا طويل القامة من زيغاز دي السور السبانيوت إلا استعرفت إلا يقال كتاب بثمازيغت نيخس تريفشت نيخس تمازيغت الناس أهلال والشك زي أي تسعيد نغوم ذي الحلقة ني عدان التسعيد أيث بويحياتو غادي نيجو من غيظام قران جارسن ومي دغيا ذا في زيد قبيت شيخ الحدود قرع نغاس تغيرسن نتا ذو سعيد سقسانت والشك زكاي التسعيد يارا خاسن يحش خاسن ينسن لانش زي أي توريش يارا خاس بويحيو الناس تسخارقض شك زي أي تسعيد يسي داك الشوض خصا خاسي هود دي السقسات عاود الناس واخا نومنيش كي لا شكون تجي تشاز كاي تسعيد الناس واش تقبيت شناي تسعيد أقاس سجدا عزون أخا نغد هجمن يا رخاس الدريوش الناس لا الناس خا كنيو ما مش تسنم ما مش تسنخ التسعيد تقذن كنيو وزمان أخا ومد هجمن إذن يوذنين تغينين خيسان ورنسن ويا يحشى لأن قينخ الحدود والسن غاز نتفغنا التسعيد من كين العقبن غداخر هذا تجغن ديال قبيت شنسن أيث بويحيا عقبن مانيزد دوسين يسين كيد سن محمد بن تياب السنية ذي الجن روانا سما خويس صافي واجبوز كاي تسعيد شكدو مثلا ولكن الجانسن أي تسعيد درعدونسن السنينت إن يا غوانسن إشبا عقبن ما مشنيخ ذي رجا غنتقبيتش أيث بويحيا كيج ندشا تغي كوج يناش ساعات نيتني تزرن خيسان عاد إغاس أوضن وميغا خضرن يوض يجن عالم ضم قران ما غالي أن الناس اللي كانش يجن العالم السمغان الزايس من دايسكين غاصن يجو شاري يناش شينت ودايس الجين إلا يخسن من غيوقع انت نديثني كيد سنانو جي سيورن ضحشن يناش قيمن غبار السوارن أرامي قوا أدي سباح الحار سوينتاي سيورني قويويا ضحشان إيران محمد بن تياب يكشثم الزوخت يتسرى ممش تسورن ممش تفكان من قان ممش وريان ممش هكان مغالي أن يروح يجيج المهمة سما استخباراتية أديك التقرير واخا أنه ممش النيخ أعرض الناس يتغي ما يوسخ ولكن مهمة الناس أقا يتقيت على أحسن ما يرى وميعرى حار أدي سباح الحار يعني يعذو روست الجيرث وذفن غوقيضون باش أضتصن ينا باللي غاسني شو قيضون إقيضان مغانا الطاس ولكن أقيضوني ماني ثنتو غانهاني فاقنت خثناين جيجن يغزديس التصن ديني رواشوني يكمر التسكيد سن وراد دريواش وشي ناسي جن تغماث ماني غيطس وقزين النغني
من دايس وكزيان نغني السيد فن دايس يساعد النسان ذي رغمان ويقابل لي غبارة وقيضون ماني تغاد تسنتا تغادي نكتا زمية إقيضان النغني. المهم غبارة ذيني أشران إغيذن تفوناسين تجانتن غبارة سدو ممشين انت تحت ضوء النجوم سدو إذ فاقت النثران. ولكن من توقعن شمارات تقذنت صغيونت سموه روثنت نقسم عيونت إلى آخره مغا لأنه تسران يروحوش وذسنتند عزونة هاجمن سجيرث مانايا يتجا وراذيطان تقذن خميت سران يروحوش مبارا قعد لأن عزونة الشنيغيذ النيث فوناست إلى آخره. من يتوقعن خمي خاصن هو الحيوان مانايا يتجا يقزينن ذا سما ذواش راني تدفن تاقرند غوقيضون ويقاد انيتا من تنوع الحيوان يديه الجمن يشعبون الطاس والشانن ذي فيسن تصور شك انا ينسي ورخاص عاود نسي ورخاص جميع الحيوانات ثينا وثقي مراديشتن ثدا إفيسن والجين يمكن ما نسقسي عارف إذا مزيانو ميقعني فيس وذي السين يشعبو نقضان والشان نقضان وذيني قيما بالمطلق. واخا محمد هو يسعدو يومين غيمدو كارنس نجديد ذي أيث بو يحيى ثم يسيبالتو الناس ممشي تقرب دا انطلق في البلاد أيث بو يحيى. لكن ممشي قادنيتا بما انه غاسج استراتيجيه طولانتي يتاخذ يجمو مشان قانس الكرت توري دي غزان كارت كمعروف دشاني وميقان الكارت نيخ شاض تراغانا شاض نورمال ستمازيغت ذي نيك جا ماني ما يروح يفغى ذي السارة ذي ني تيتعقب يتسمغا لان يوفا ذي ماشا ماني ذي الزوجت وميقان سيدي محمد بن قدوة ربما نهار يسمع ويقيم عاد إجا يقابل لي كان خرخو ذي تقبيتش أيث بو يحيى ذي جن تقبيتش طم قران تطاس ذايس إوذان سما يتموتوين توارد السحابي قيضان دوينات ماني الدوسا الجنوب النس الحداتي دي قرعيا المساحة النس ذايس 40 كيلومتر منايا يقابل لي زيد قبار في مقرانين إيجان ذي يعرف 40 كيلومتر طولا وعرضا. ذايس 5 أقسام ذايس القسم من الزوار وقناس إخيانا القارت شاض أي تحمد رابع مودة يمكن رابع سودة يورا والسنخ من يعزو أذيني ذانيتا يقا مرانك سجيت نرغاو سما نتقبيتش نأيذ بو يحيى ذي ضحبو سما ذي تقبيتش شاتا أقا ذين يجن الخط ذا زيرا نتعورا يبداد زي الشمال الجنوب يعني ذي عورا تلال سما في رؤيا يزيرا إيجان مكون سما استعورا تسمان تشمارث تسمانس أذرا نأيث بو يحيى نيخ شمارث تسمانت أذرا نشاط نيخ إذورا نشاط ويقابل لي المنطقة يتكمر نتاث عبارة سما ديج نسهل سما ديج نروضة شاسع يريو الدوار يعني مكسي
سني ذوم دني غاجينا الشيح ذي الحلفة وميقان آريا طبيعة الحال توغادي كنزاي ستيسيرات وغادي كنزاي طاس الحوايج هكا يقعد خاصن السيور يقابل لي يتكيجيني غزا نشاض يتنطلق السني يتوض الربحة سودي غربحة يعني غالبا يتسعيدني خو السين خماني غيوث يغزاني كذلك يقابل لي أذرع نشاض رخوه ميت غزا ذي أيث بو يحيى كلشي سما يوزغ يقا أذرع نشاض سما ذيس البقايا نيجن الغابث ولكن وزيس يقيمشا مع الأسف لأن شماضنت تقساسنت يقابل لي أيث بو يحيى استعمار سما مجلس غانيني الحلفة عاري تصنع الزيس إقيضان يقابل لي وثني زريدي العالم المتانة نسن ذي القساح تنسن وتزري ذي شمومشان إضافة من تصنع عن زقاري تصنع الزيس تيسيرا إمورا بجس قان إجاثر توغن ما يفيد نهارني والحصائر كذلك نزيم السحن إيضان ثرشا بوسية إلى آخره يعني الدولة تبارك الله تصنع عن كرشاك تغاسن لكن يقابل لي الصحراء نقارت وذا يسبو ممجس قناري وها ولكن دايس حتى سمار عراسي دايس ثمواث صالحة للزراعة تغتارن دايس الطاس إمندي الثارينة يقابل لي سما المناخ نأيث بو يحيى شوية نرحمو ثجا إوذا نذيرين در الرحال يعني تنتقلن زقمشان غومشان يقع أنه رغم أن العادة نسنيو ذانينا نأيث بو يحيى وسما وثمراوي الشا ذي العادات النيوذاني ريفيين يتجان خربحة ثانيتا لوجيك إلا أنهم ثانيتا يجن نقطة مهمة يتصطس رغم أنه سما مصوضة شوية ذي العادة نسني ريفيين الشمال خربحة لكن حافظا ميخف خلوغة الأمازيغية إن انت خالصة سما 100% تصور شك مازيغ تما واخا كواروض ذي فكا نصوضة لي قريفي نغني ماشا إيرس ينشد وني داري في 100% وربدا قاغومي جموار قامين يسمونا ريفيا طبيعة الحال ويس واحد التمواث ويس ثناين ديرس قام راه يروح نخيرس نروح تروح نهار غاو جبري إجبريين مين عنا قجبريين ديريفيين 100% ولكن تروحي ناس نهار وجبريش كذا ريفي هذا كيذوا كيشي من اش انا نسيت نخدم شغلك انا عمك جبلي ما يمي لان يرسلني ويقيم ويسوار اللغه ريفيا قال هذا ميسن الناض ومراتي وشا يجي 20 سنه يدوري السوار تعرف مراني ذا الشك داري فيه يصير مستشينا يقارش شو تجي خو داري فيه ذوا راس مار النخ نهار كايريفيا اخر راس ماري غانخ قا كرشي روحانخ إمذيازن روحن إزران روحن في حوجة روحنت ممجس قناروض النخي روح في سغناس تروح آخر من داخل غيمان اللغة الريفية ها غتراح أتفهمش كمفاسرة معربتي أدي تسو سعودية أصدقاء مرحبا بك إلى بيتك أدي تلش كتفغ أنايا قايد كنتي غابيا أتفهمني حتى نشين كإريفيا أنكمر خوار النخ باش قدر ما أكيدو من سالا واخا يعرض نارو ذي توغا يعرض نيز تشوبا
ديرو وقت تسمى ديا راح خميتيري وغاسن بورحاو يعرض نيز تشوبات تسنخو عروة. لكن خمي غاني نخيي سنسن هاد القنشة المهمة توغا يعرضن رضا يفسوس مغا باش من غير إرحاب إلى آخره. واخا كذلك خمينا ينخيسان يتيري غاسن يجن السلاح يسمى ثنتا المخطاف. المخطاف واستخدام جا سقام سما ستمازيغت، ولكن المخطاف هو ذي جن السلاح تقنت كوبوي تواريد كوبوي خميكش انطاغي جوميا يتحصو راسي وين في ويندوز داك كيري تجيا فيه. ولكن ايث بو يحيى توغا استعمارنت كونترا يوذاني الاعداء نسن قاناس ما مشني خرخو قاناس المخطاف وكشوف خمشتي دغاي كيري هذه جبد يجيا فيش ينقيش ديريكت. اضافه الى السلاح ومقال المخطاف توغا كذلك غاسن ركوابس غاسن حتى تزويجين. ينا ايث بو يحيي يناي سما خو ساذون نيخو كيدا نيخو ييس، لكن يعضس مليح يتقاس سريمض ندهب غزا يزين اللجام والسرج والسارج مع الحلي الذهبية والفضية. غزا سمات ياوانت إتو غتعيشني ريفيين باش توض تقد السريمض ندهب سما معجزة منايا توتو غير هذه روما راذي روما راذي الامبراطوريه البريطانيه باش تقد السريمض ندهب يويسنش خصها تيري قاناش ايث بو يحيى توغا الهوايه نسن ناين خيسان طفغن غاس ما غير غواب نسن تزرن مجاس غانيني في غيث تموزغا تصور شك ايث بو يحيى يدور النهار مارة الصحراء توغا غاسن في غيذين نزغان غاسن النعامة وصخم جاس غانيني النعامة ستمازيغت إني واسين ميقا النعامة جدودني غاد جايري دا زيرا يتنوفا دوكوينة مجاس قان ديك الجدية تزرن خاس يما تنيد الهواية نسن ينا شوية جيشا زونة الشن ولكن تيران كيدس وها تزرن خاس ساقواض نتيد شمارات أردسن غياور غاي التسعيد غوم كارو غادي ندي ذا ديعقب. يقا كذلك ثاني تجي نقطة مهمة يطاس يقارش أيث بو يحيى يتباند خاسن إلا الجيونن ومنايا تعقرتني خت حديث وقارو ذنسن الفاخر ذا جاس قانا ذا تسديين الذهب ذا النقاف إتو غاتقن لا يعيزن لا ثيمغارين يقا باللي ثيمغارين نسنت شنين تطاس وتقنت بو الحجاب وتجين شامو تزميتات تدقني تنوفان دي ثوذرين ونيثنتي غاسنتي جن الشخصية غاثي مغارين ايث بو يحيى اريجن الدرجة اتعزم النقاشي كواعيا زواديني تجي المشكل اكيس تناقش اكيس تسيور عادي جدا وتبين شد قني سما العفة لا يتصنعن العفة بل انه تزمى ثمغاث عيث بو يحيى اتكش الدرس ذي الحكمة والحس السليم يعني الطابية الناس الاخلاق الناس تغادج النموذج للمرأة الريفية. يوجد ذي ثقبيتشات هذا يصار 4 السواق يجن السوق يتيري ذي نهان الجمعة ذي تشاني وميقاني خيانا السوق الرثناين ذي شاض السوق الثلاثة ذي رابع مودة السوق الرخميس ودي النشا ماني يتوقع ويقابل اللي دير سواقينا تمن زاد يسكورشي ولكن يا خاص الطاس المهم
يتمنزا ذا يسعاود دير سواق نسن فاضوفت يتقسسن الطاس زكواش راني غاسن الطاس ذي ثمواث نأيذبو هي. القرى الرئيسية رد شوية تغا غاسن معروفين. شاض تغا ذا يسميان توذرين، السوق النخميس 10 توذرين، السوق الجمعة 20 توذرين. داني تنساورخ توذرين لأن نتيناش قينا ذا الروحال يعني غاسني قيضان توادي النيوي قيضان يناد توذرين. القوى العسكرية تغا غاسن 25,000 من العسكر. الدولة محمد علويس المناسبة محمد الخامس وميس الاستقلال 56 بين قوسين تغا غاس 25,000 من العسكر. يعني غايت بويحيى وحدث ديال الريف يعادل انا شتن عسكاي تغا غاس محمد الخامس دي 56 وينا قرفو 973 ونتا ديج المقارنة وفي خد المناسبة ما تتستصغ. عدد السكان تغا غاس على حال 125,000 امزدغ. تبارك الله. دولة ذنيتا نوض كي ذو ما يثما ذي السما غنكارو للحلقة سمن أيثبو يحيى إن السيتي ما يثما أيثبو يحيى ذا أذيري سنن شويت يثما تسن سنن شويت سمن جدود نسلم شتو غيعرضون أم شتو غتعيشن ذي إيمالا سيد يوسين إن شاء الله وزماكني وعده ولكن زي إيمالا سيد النغنية أنكمر في قبار نعريف إشتنا وانيشتن أسنت لا يكمر أذن سبد ذنيتا.